السلام عليكم. في هذا ليكزومبل غنتعلمو كيفاش نمانيبيوليو لي ليست في السي شارب. دونك او ليو باش نبقاو نكرييو اوتون دو بروجي بور شاك اكزرسيس، غنحاولو نشوفو واحد لا مانيير باش نيكزيكوتي شنو ما بغينا. دونك غنمشي ندير هنايا واحد الفويد، غندير هنا بوبليك ولا بريفيت في هاد الحالة باش كنعيط لها في نفس البلاصة. فويد غنسميها تيست اولا تيست واحد اولا اكزومبل 1. هنا في هاد اكزومبل 1 هاد غنغوديريجي هاد الكود هذا لهاد اكزومبل 1. دونك انا عندي في قلب لا كلاس بروغرام عندي اكزومبل 1 نتيستي نشوف شنو يعطيني هاد ليكزومبل. ما عطاني حتى شي حاجه، علاش؟ لانني ديجا ما عيطتش لهاد لا فونكسيون اكزومبل 1. اجي نجربو نعيطو لهاد لا فونكسيون هادي اكزومبل هكا. نمشي عطاني ايرور هنا ندير لها واحد بعدا، عطاني ايرور. شوفوا ليرور شنو هو. اكزومبل ما غلطناش في السميه ديالها اكزومبل. عطاني ايرور. La méthode de champ non statique, je vois l'erreur, une référence d'objet est requise pour la propriété. La méthode où le champ non statique programme point يعني الانتبه هنا في هاد لا فونكسيون main هي فونكسيون ستاتيك، والقاعده كتقول الا كانت فونكسيون ولا اون ميثود ستاتيك ما يمكنلهاش دير ابل لي نوتر ميثود الا كان ستاتيك. ستاتيك عنده بزاف ديال لي زيتيليزاسيون، هادي utilisation parmi les utilisations ديالو. بمعنى هنا عندي اكزومبل 1 فونكسيون ماشي ستاتيك، يعني المين ما عندهاش الحق تعيط لهاد لا ميثود، علاش؟ لانها ماشي ستاتيك. دونك هاد لا ميثود هادي باش نرجعها ستاتيك كيسيفي ندير لها ستاتيك. دونك كيما كتشوفوا ليغور مشى. غنتيستي دابا. دونك ها هو ليكزيكسيون تيكزيكوت. غنحاولوا دابا نديرو نوتر اكزومبل بريفيت ستاتيك لأنه نعيطو لهم المين. غنسميه اكزومبل ليست اكزومبل 2. الهدف ديالنا هو اننا ياش اكزومبل ليست واخا الهدف ديالنا هو انه نمانيبيوليو لي ليست ديال سي شارب ياك. دوك هنا غنمشي نكريي بيان سور سا التيب ديال الروتور ديالها فويد. هنا عندي ليست ديال نبداو بليست ديال لي زونتي انت غنسميها ليست ديال لي زونتي، يعني كنتعامل معها كما انها طابلو، يعني نحط فيها لي زيليمون كيما بغيت ايكال ليست. مي لافونتاج هو ان لي فونكسيون داجو اي دو سوبريسيون بري ديفيني، يعني نخدمهم مباشره. علاش؟ لان اون كلاس كي ريبريزونتي اون ليست مي هادي كتكون اون كلاس تومبليت، لان هنايا ملي كنشوف انفيريور هنا سوبيريور سافو دير ان هنا ممكن نخدمها على ليست شين كاركتير، ممكن نخدمها على ليست ديال زونتي، ممكن نخدمها على ليست شنو ما بغيت. هنا كنحدد التيب ديال لي زيليمون ديال هاد لا ليست هادي. دونك هنا كتكون هادي كلاس تومبليت اللي هي كتكون كلاس جينيريك ومهمه بزاف في الديفلوبمون. دونك ايكال نيو ليست، غنكري ليست. لا ليست هي دابا كريي. غنحاول هاد ليست نقول له بوين اد ونعطيها لي زيليمون اللي غناجوتي. دونك هنايا 12 عاوتاني ليست بوين اد نعطيها لا فالور اللي بغيت ناجوتي بنفس الطريقه ليست بوين اد. فاهم؟ غنحاولو نجربو نديرو كونسول نشوفو واش غيافيشيها لنا كونسول بوين رايت لاين ونقول له ليست بوين تو سترينغ. نجربوه ليست بوين تو سترينغ ها هي. نجربوها هاك نديرو اد التالية نعطيها 2 نشوفو واش لافيشاج. مي هنايا غنرد كومونتير لابيل دو اكزومبل 1 وغندير هنا ابيل ديال اكزومبل ليست اكزومبل ها هي نيكزيكوتي. شوفوا شنو عطاني. ما عطانيش لي فالور فاهم. دونك هنايا
l'affichage باش نافيشي لي زيليمون ديال ليست خصني نمشي ندير نباركوري لا ليست ديالي، يعني غنقول له نقدر نباركورها بزاف ديال الطرق. حنا نجربوا الطريقه ديال فور ايش. دونك لي زيليمون هنا كندير تيب ديال شاك اليمون، انت نسمي انا اليم بور اليمون ان كوا ان ليست، يعني هادي اون مانيير. دابا اليم في الاول غيكون هو 12، اليم في ليتيراسيون الثانيه هادي اون بوكل غتباركوري كاع لي زيليمون ديال لا ليست. الا كانت هاد لا ليست ديال لي شين كاركتير خصني نبدل هاد انت بسترينغ، وهنا غنديرو كونسول اللي تعودنا عليه بوان رايت لاين ونقول له الم، يعني هكا غنافيشي كاع لي زيليمون، غنسوبريمي غنافيشي كاع لي زيليمون اللي عندي في لا ليست ديالي. نديرو شي اكزيكوسيون 12 13 2 صحيح. دونك غنحاولوا اننا نديرو نباركوريو هاد لا ليست هادي دي نوتر فاسون. دونك هذا باركور 1 عندي هنايا كونسول بوان رايت لاين نسميها باركورير نيميرو 2. اي فهاد المرحله هادي عندي البوكل العاديه اللي تعودنا عليها فور انت اي ايكالا 0. دونك فهاد المرحله خصني نعرف العدد ديال لي زيليمون اللي عندي في لا ليست بوان كونت اي بلس بلس for int i égale à 0 et inférieur à liste point compte فدناش test i inférieur à liste point compte i inférieur à liste point compte باش نعرفوا العدد ديال لي زيليمون، وشاك فوا i غتبقى تانكريمونطا بواحد. دونك نقدر ندير نفس الحاجه console بوان رايتلن، وها هنا غنقول له liste de i point virgule. دونك قلنا له console point رايتلن liste de i ونكزيكوتي. دونك غيافيشي المره الاولى ليست دو 0، المره الثانيه ليست دو 1. دونك داير لي لافيشاج بنفس الطريقه. غنحاولوا نتريطيو في هذه المرحله هذه غنحاولوا نسوبريميو شي اليمون من لا ليست ديالنا. دونك غنجربوا ليست بوين ريموف. دونك هنايا ريموف الا انتبهنا شنو كتاخذ لانديس ديال ليليمون ا سوبريمي. دونك غنقول له ريموف ليليمون ات ونعطيه لانديس باغ اكزومبل نيميرو 1. نيميرو 1 شكون هو 13. علاش؟ لان 12 راه نيميرو 0. ولكن باش نعرفو تسوبريمي غنمشي ندير اش، عندي كونسول عندي البوكل ديالي فور نسميها تيست سوبريسيون هنا باش نشوف باش يبان لي لا ديفيرونس. هنا تيست تيست سوبريسيون غنديرو دابا فور ليست بوين ريموف ات 1. شنو غنديرو في هاد المرحله؟ دونك دابا غنديرو بوكل نجربو الطريقه الاولى فور ايش لان اسهل في سانتاكسيكم، ولا الطريقه الثانيه int lm in list غنقولو له console point right line شكون lm right line lm راه اونتي مي right line راه سورشارجي بليزيور فوا، نقدر ندوزو لي بارامتر اللي بغينا. دونك هكا عطاني 12 و 2 و 13 سوبريميت.